فرح قد جاب خواطرنا، حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فرح قد جاب خواطرنا، حلم يطويه تخرجنا. بسم الله. سنتعرف بإذن الله على أساسيات علم الحديث، وعلى أي أساس اعتمد العلماء عندما قالوا هذا صحيح وهذا ضعيف وهذا موضوع، وما معنى مصطلحات الحديث التي نسمعها دائما. علماؤنا منذ القديم وضعوا قواعد لنعرف بها مدى صحة نسبة القول إلى قائله، وخاصة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن كلامه دين، ويجب أن نستوثق من صحة نسبة الكلام إليه كي لا يزيد أحد في الدين أو ينقص منه. فلنقل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هنا وأنت هنا، وبينكما هذه المسافة الزمنية التي قدرها مئات السنين، وسمعت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلاما، فكيف تعرف أن هذا الكلام الذي قيل صحيح وقد قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ في هذه المسافة الزمنية يوجد مصنفون، أناس جمعوا الأحاديث من شتى بقاع الأرض وجمعوها في كتب كالبخاري ومسلم وأبو داود والترمذي، وهذه الكتب وصلت إلينا بالتواتر، وسنعرف بعد قليل معنى التواتر، لكن وصلت إلينا كما كتبها المصنفون. دراسة الحديث تكون في هذه المسافة بين المصنف ورسول الله صلى الله عليه وسلم. فنأتي إلى المصنف أو يسمى المخرج، نأتي إليه ونقول له: كيف عرفت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا الكلام وأنت لم تلتقي به ولم تسمع منه؟ سيقول: سمعته من فلان، وفلان من أين أتى بالكلام؟ سمعه من فلان، وهكذا حتى نصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتشكلت لدينا سلسلة من الرواة، تسمى هذه السلسلة سندا أو تسمى طريقا. حتى يكون هذا السند صحيح يجب أن تكون هذه السلسلة قوية ومترابطة. كل حلقة من حلقات هذه السلسلة لها بداية ونهاية زمنية، وهي حياة الراوي. فإذا كان هذا الراوي قد مات في سنة 100 وهذا الراوي قد ولد في عام 101، فالسلسلة إذن منقطعة، فالحديث ضعيف، لأنه من الطبيعي أن هناك شخص صلة بين هذا الراوي وهذا الراوي، لكن هذا الشخص لا نعرفه، فهو سقط من الإسناد، فنسميه راو ساقط. هذا الراوي إذا لم نكن نعرف من هو لا نستطيع الأخذ بكلامه، لأننا لا نأخذ ديننا عن مجاهيل. وهذا الانقطاع إذا كان في أول السند من جهة المخرج فنسمي الحديث معلق، لأنه معلق من الأعلى والانقطاع في الأسفل. كذلك إذا كان السند كله ساقط فالحديث أيضا يطلق عليه معلق. أما لو كان الانقطاع في آخر السند من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أو من جهته فنسمي الحديث مرسلا، كأننا أرسلناه فلم يصل. وإذا كان الانقطاع في الوسط فنسميه حديث منقطع. ولو سقط من السند راويان على التوالي فأكثر فنسمي هذا الحديث معضل. هذا الحديث على سبيل المثال ماذا نسميه؟ نسميه معلقا، ونسميه معضلا، ونسميه منقطعا. الثلاث مصطلحات تنطبق عليه، لكن عموما المتداول بين أهل الحديث يسمى معلقا. أيضا السلسلة إذا كانت مكتملة وليس فيها انقطاع، لكن هناك خلل في إحدى هذه الحلقات، مثلا هذا الراوي سيء الحفظ، فنقول عن حديث ضعيف، لأن هذا الرجل قد يروي الحديث بطريقة غير التي أرادها رسول الله صلى الله عليه وسلم، قد يغير في المعنى، قد يغير في مفهوم الحديث. كذلك لو كان قليل الدين لا يتقي الله فيما يروي أو داع إلى بدعة، قد يغير بالحديث للترويج لبدعته، أو كان هذا الراوي عديم المروءة، فهؤلاء لا يمكن أن نأخذ منهم ديننا. أما لو كان الراوي معروفا بالكذب فنقول عن الحديث أنه موضوع أو مكذوب بنفس المعنى.
لكن يتبادر إلى الذهن سؤال: كيف يمكننا أن نعرف حال هؤلاء الرواة؟ في تلك العصور كان أهل العلم يكتبون عن أحوال الرواة، فكانوا يكتبون ماذا قال شيوخ هذا الراوي فيه، وكذلك تلاميذه وأقرانه ماذا قالوا عنه، وكانوا أيضا يمتحنونه، يختبرون حفظ الراوي، يختبرون ورع الراوي. ومن أشهر الامتحانات كان امتحان أهل العراق للإمام البخاري رحمه الله، والقصة موجودة في اليوتيوب، استمعوا لها، جميلة وممتعة ومفيدة، وتبين قيمة هؤلاء الأئمة. ففي النهاية كل هذا يكتب في مجلدات وكتب، مثل كتاب تهذيب الكمال، كتاب سير أعلام النبلاء للذهبي، كتاب تاريخ مدينة دمشق. يتبقى لدينا أمر، وهو لو كان لدينا هذا الحديث وله هذا السند، وهذا السند ضعيف، فالحديث ضعيف، لكن لو وجدنا له سند آخر ضعيف أيضا، لكن هل يبقى الحديث ضعيف؟ لا، لأن هذا الرجل وهذا الرجل الضعيفان لا يمكن أن يتفقا على خطأ واحد، لهذا الحديث ارتقى وارتفع عنه الضعف بوجود هذين السندين، وأصبح يسمى حسن لغيره، وأصبحنا نأخذ به. طبعا هذا الحسن لغيره، لكن ما هو الحسن؟ الحسن مثل الصحيح، لكن يكون أحد رواة هذا الحديث فيه ضعف يسير، فنسمي حديثه حسن. وكما أن هناك حسن لغيره، فهناك صحيح لغيره. حديث له سندين كل منهما حسن يقوي أحدهما الآخر، فأصبح الحديث صحيح لغيره. وقد يكون للحديث طرق كثيرة يستحيل أن يتواطأ أصحابها على الكذب أو على الخطأ، فنسمي هذا الحديث متواتر، وهو في أعلى درجات الصحة. يتبقى لدينا من الأنواع المشهورة أيضا الشاذ والمنكر. فلنقل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حديثا فرواه عنه هذا الراوي، وعن هذا الراوي روى 3 رواة، الراوي الأول والراوي الثاني رويا الحديث على هذا الشكل، والراوي الثالث روى الحديث على هذا الشكل، والكل ثقات، لكن لا يمكن أن نقول أن الأول والثاني أخطأ والثالث على صواب، إذن الثالث هو من أخطأ، فأصبحت هذه حالة شاذة، فأسمينا الحديث شاذ وهو من صنف الضعيف. والمنكر نفس المبدأ، لكن الراوي هذا الذي أخطأ هو راوي ضعيف، فعندما خالف الثقات نسمي حديثه منكر. أخيرا، في الحديث عموما له نوعين: إما أن يكون مقبولا وهو الحديث الذي نأخذ منه ديننا ونأخذ به ونرويه، وهو الصحيح ومنه الصحيح لغيره، والحسن ومنه الحسن لغيره، أو أن يكون مردود، والمردود هو الذي لا نرويه ولا نأخذ به ولا نأخذ منه ديننا، ومنه الضعيف بأنواعه من منقطع ومعضل وشاذ ومنكر وغيره. والموضوع. أنبه على نقطة أخيرة، وهي لماذا أحيانا نجد الحديث هناك من صححه وهناك من قال بضعفه. أقول في دراسة السند يوجد في الأسانيد علل قد تكون خفية تخفى على بعض أهل العلم، قد يكون في الحديث شذوذ غاب عن بعض أهل العلم، ففي دراسة الأسانيد يوجد أمور خفية شديدة الدقة يقضي أهل العلم حياتهم كلها في البحث والتدقيق والمراجعة ليصلوا إلى اجتهادهم في هذا الحديث، قد يصيبوا وقد يخطئوا. فنسأل الله تعالى أن يجزي أهل العلم عنا خيرا، وأن يلحقنا بركبهم، والحمد لله رب العالمين.